مشاهدينا عدنا من جديد. هادوما les femelles راه يقول 400 ألف للحبة. هكذا خويا العزيز 400 ألف للحبة. صوبين عندهم شهر. هادوما راه يقول لكم عندهم شهر. Les mâles ما عندكش خويا العزيز؟ لا les mâles ما كانش، بصح تكون كاينه سلعه. خوتي عنده سلعه شابه هذا ما شاء الله. هذوما كامل les femelles هكذا خويا العزيز، هذوما كامل les femelles. اذا مشاهدينا رقم الهاتف تاع هذا البائع هو، قولوا لي خويا العزيز، 077 70 25 38. يمكنكم الاتصال. المنطقة اللي تواجد بها خويا العزيز برج بوعريريج، سطيف ثاني تكون فيها. اذا هذا البائع يتواجد بولاية سطيف ويتواجد بولاية برج بوعريريج. تحياتنا الناس برج بوعريريج. عشاق الحسون مشاهدينا، هنا رانا عند خونا نجيب. نجيب عنده فراخ حسون للبيع. عندك les mâles و les femelles. هذا ال mâle، هذوما les mâles. شحال عندهم خويا العزيز؟ 10 ايام. كي les mâles كي les femelles. Les mâles و les femelles عندهم 10 ايام مصوفيين. Les mâles شحال داروا خويا العزيز؟ 680. اذا مشاهدينا 680 ال mâle هنايا، و la femelle شحال دارت؟ 380. و la femelle دارت 380. نجيب راه يبيع شوية رخيص par rapport هذوما les femelles هكذا، هذوما les mâles ثاني خويا العزيز، هذوما ثاني، هذوما les mâles. وعنده ولا غير عنده حبيبه شابين ما شاء الله. هذوما les femelles خويا نجيب. هذوما les femelles. انت زيت يا رب شر الله زيت. زيت يا رب شر. قادر ما قال 380. قال لك لي انا برك. اذا مشاهدينا رقم الهاتف هو 05 60 38 69 57. يمكنكم الاتصال. المحل تاعك وين يتواجد؟ العنوان؟ الهضاب طريق الرئيس. المحل تاع نجيب جاي في الهضاب طريق الرئيس، تقدروا تروحوا ليه. كيما الجامعة. عنده سلعه ثاني شابه. واش عندك كاع تما؟ كاين les canaris، كاين les calopsittes، عنده les canaris، les calopsittes، les inséparables، والمقنين كاين، المقنين فرخ كاين، والمقنين الفرخ كاين. اذا مشاهدينا عنده سلعه واحدة اخرى نقدروا نشوفوا هذيك، معليش. هادوما les femelles، هادوما les femelles، نفس البائعة، نفس البائع ونفس الرقم. عندك سلعة شابة الله يبارك. هادوما اسمح لي تشوف، هادوما les mâles تاني، هادوما تاني les mâles. إذا مشاهدينا رقم الهاتف راهو جاز من قبل عند نجيب. نجيب عنده فراخ حسون للبيع، عنده ذكور وعنده إناث وعنده محل تاني تقدروا تروحوا ليه. وليدي عليك جملة شحال تحسب له؟ 6 ونص ال mâle و la femelle 3 ونص. جملة 6 ونص. و la femelle 3 ونص. و la femelle 3 ونص. ما تطلعش سلعة الجزائر؟ لا لا. إذا مشاهدينا تلاقينا ببائع آخر هنا، رانا عند خونا كيفاش؟ شيبوب. خونا شيبوب، تحياتنا لشيبوب. شيبوب عنده فراخ حسون للبيع. وش عندك هنايا؟ كاين ال mâle ب 680. ال mâle دار 680 ألف. La coiffe. وال femelle 3 ونص. و la femelle دارت 3 ونص. هادوما les femelles. إذا مشاهدينا هادوما les femelles هادو. هاي هادو les femelles. هادوما les femelles. عندنا هادو ثاني les femelles. شحال عندهم هادوما خويا العزيز؟ راهم في الشهر ان شاء الله. هادو راهم في الشهر. الله يبارك، عندك سلعة شابة، عندك حبيبات قوة. هذا ال mâle. وهذا يا ال mâle ذكر الحسون، عشاق الحسون. تقدر تعاود لنا ال prix خويا العزيز؟ الذكر شحال دار؟ الذكر 680. الذكر دار 680. وال femelle 350. و la femelle دارت 350. إذا مشاهدينا رقم الهاتف هو، قولوا لي. 0778. 0778. 40 08. 40 08. 39. 39. المنطقة اللي تواجد بها؟ صالح باي سطيف. المنطقة هي صالح باي سطيف. ولا 650 ما 680. La coiffe عنده شهر. سلام ورحمة. 650. 630. 680. إذا مشاهدينا هنا رانا عند خونا الياس. الياس ça va لاباس؟ والله الحمد لله. الحمد لله. تحياتنا لك وتحياتنا لناس سطيف من الشرق للغرب. الله يسلمك. الياس تقدر تفهم المشاهدين واش عندك هنايا؟ كاين عندنا canari de la race هنا، كاين هذا satiné. واش عندك؟ كاين satiné، كاين gloster. هنا كاين ال satiné وال gloster و la gâte. كاين و la gâte. هذو كامل la race. اها الله يبارك. راني نشوف عندك سلعه شابه ما شاء الله. هذوما importation. هذو importation. هذوما كاع importation. كاين هذو اللي زايدين عندنا لهنا. هذو 2021 كامل الفروخه تاع. كاين اللي زادوا عندك. كاين اللي زادوا كل presque كل زايدين لهنا. كاين غير الكبار 2020 importation، 2021 local تاعنا لهنا. اذا مشاهدينا الكبار importation والصغار زايدين هنا. زايدين هنا. زايدين عندك. زايدين عندي. D'accord. Est-ce que تقدر تقول للمشاهدين السعر؟ السعر شحال هنايا؟ شوف السعر. بالواحد. السعر à partir 4500 حتى ل 1200 حتى 12000. اذا السعر هو من 450 الف حتى المليون و200. و200. حسب ال qualité، حسب la race. D'accord، صح. ال satiné شحال دار؟ satiné من 450 حتى ل 650. وال gloster؟ ال gloster 800، 900، مليون، 1200. D'accord. أيه. والجاس؟ الجاس بدار 550. الجاس دار 550. اذا مشاهدينا، رقم الهاتف هو، قولوا لي. شوف، 0665. 0665. 75 00 25. عاود لي بالعقل برك. 0665. 75. 00 25. D'accord، بارك الله فيك، يعطيك بارك الصحة. الله. شكرا. يعطيك الصحة. Couple canari hippocrampe، مشاهدينا، quelle année هذوما؟ Quelle année؟ واش من العام؟ ال mâle 18 وال femelle. ال mâle 18 وال femelle 2020. هذوما شحال طاو هذوما؟ السومه تاعهم 13. 13 مليون و300. السومه تاعهم راهي مليون و300، مليون و400. هادو خادمين ولا لا؟ لا، خادمين déjà. D'accord، est-ce que تقدر تورينا الكاجا الاخرى واش عندك؟ كناري الفريزي بسوق سطيف. مشاهدينا، هادوما les mâles ولا les femelles؟ كاينه couple. Couple. Mâle parisien. اذا مشاهدينا، هنا كاينه couple والاخر فرخ ولا كيفاش؟ هو كبير. كبير تاني. ال couple شحال دارت ال frisé هنا؟ Douze. ال couple دارت مليون و200 مشاهدينا. 15 mâle واحد. وال mâle وحده والاخر شحال؟ 15. خلي رقم الهاتف المشاهدين. قولوا لي. اذا رقم الهاتف هو 07 72 11 91 70. المنطقة اللي تواجد بها تجنات. D'accord، يعطيك الصحة، شكرا خويا. السلام عليكم، ça va العزيز؟ لاباس؟ الحمد لله. واش عندك انا خويا العزيز؟ عندنا couple satiné. Couple satiné. Couple satiné شحال دارت؟ ما سوموناش. ما ساوموكش. 2020، انت شحال راك طالب فيهم؟ طلبنا 11. 11، d'accord. وعندنا والموزايك هذوك؟ فما الموزايك، واحدة 2019، واحدة 2020. خادمين ومصلحين. خادمين ومصلحين، وحده 2019، وحده 2020. D'accord، شحال داروا الموزايك؟ الموزايك بعناهم على برا مليون. مليون. وانت شحال راك طالب؟ طلبنا مليون. لا لا، في هذو شحال راك طالب فيهم؟ فمالات. طلبنا 4.5. 4.5 الوحدة. D'accord. إذا مشاهدينا، هذا عنده سلعة شابة، أنا عجبتني. رقم الهاتف هو؟ 07. 07. 93. 93. 55. 55. 61. 61. 76. المنطقة اللي تواجد بها؟ عين روا. عين روا، عين روا هكذا. عين روا. عين روا، يمكنكم الاتصال. إذا مشاهدينا، هنا عندنا deux mâles Mealy. Mealy، عفوا، راحت لي. Deux mâles mealy هنايا مشاهدينا، باق تاع الجمعيه. جمعيه واش من الجمعيه اسمها؟ l'AOS تاع سطيف. اذا تحياتنا لجمعيه l'AOS تاع سطيف. شحال داروا هذوما خويا العزيز؟ 550. هذوما داروا 550. انا عجبوني، شابين ما شاء الله، عندهم شهر هكذا. رقم الهاتف هو 07 81 39 14 70. المنطقة اللي تواجد بها سطيف. إذا المنطقة اللي تواجد بها هي سطيف. مشاهدينا، canari mosaïque rouge allemand بسوق سطيف للبيع. شحال في عمرهم هادو خويا العزيز؟ كاين 2020، كاين 2019. هنا كاين 2020 و 2019. D'accord. و شحال كاين les femelles هنايا؟ كاين trois femelles و trois mâles. 3 femelles 3 mâles. و rouge allemand هذوك شنو هم؟ Couple. Couple d'accord. Rouge allemand شحال داروا؟ مازال ما تسوي. مازال. تا شحال سومتك من الاخر؟ سمتي شريف 900. 900 للبيع شحال؟ لا جابوا لي 800 نبيعهم. راهو طالب 800 rouge allemand couple مشاهدينا. واسمو موزايك كيف 800. 800 ال couple. 800 ال couple mosaïque. Bonne santé. ما فيهمش كرشهم صافية. هيا bien. وخدمت بهم سنة ولا لا؟ لا خدمت بهم. رقم الهاتف للمشاهدين تخليه؟ ما عنديش والله ما ساعد. ما تخليش رقم الهاتف. اذا مشاهدينا ما حش يخلينا رقم الهاتف. اذا مشاهدينا هنا عندنا زوج، عندنا فرخ حسون خلوي والكبير هذا ثاني خلوي. الفرخ شحال دار؟ مازال ما سوموش. الفرخ مازال ما سوموش. انا عجبني الفرخ شباب هايل. والكبير هذاك شحال؟ مازال ما سوموش. 800 الكبير 800 والصغير مازال ما سوموش. الصغير مازال ما سوموش. والكناري هذا mâle. هذا شحال سومتو؟ 200 سومتو 200,000. مشاهدينا فراخ كناري للبيع بسوق سطيف. شحال في عمرهم هادو خويا العزيز؟ 2 mois. هادو عندهم شهرين. وشحال الفرخ هنايا؟ شحال الفرخ؟ شحال الفرخ السومه؟ 100,000. السومه 100,000. هادو مثلا دياولك. نفس الشيء ونفس البائع. 100,000 للفرخ. إذا مشاهدينا رقم الهاتف تخليه لي، قولوا لي، قولوا لي، قول لي ال numéro 7 0. رقم الهاتف هو 74. عاود لي بالعقل. 07 74 17 71 36. منطقة باتنا. بصح تجي لهنا نصطيف. تحياتنا للناس باتنا من الشرق إلى الغرب. مشاهدينا calopsitte للبيع بسوق سطيف. Couple هادو ما خويا العزيز؟ هادو ال mâle هذاك فرخ شوية. ال femelle هذيك واجدة، تقدر تقول couple هكا. درت لهم سمتهم شحال؟ 1,050,000. 1,050,000. Femelle مدريسيه زيرو. وهنا خويا العزيز واش كاين؟ هادوك فراخ. هادو ما كاع فراخ. فراخ صح. La race كاين بحال la race. بحال بعد ان شاء الله يعطوهم. معليش هنا راني حاكمهم bien. هادو ما فراخ. الفراخ شحال الواحد؟ هادو ديروا فيهم حبات 450، هذاك الحبي 450 والباقي 5. 450 و 500,000 السعر. رقم الهاتف هو قولوا لي 06 06 62 62 93 69 99. يمكنكم الاتصال. منطقة اللي تواجد بها؟ المنطقة هي سطيف. مشاهدينا موزمبيق للبيع بسوق سطيف. Coupleur هدايا. شحال في عمره خويا العزيز؟ هذا 3 سنين كاش. هذا عنده 3 سنين. خادم من قبل. لا سمتو شحال هذا؟ دار 600. 600,000. 600,000. رقم الهاتف راهو جاز مقبل نفس البائع. عشاق الحسون، فراخ الحسون هادو زايدين كاجا، هم ليك مباقيين. Les mâles ولا les femelles هادو؟ Deux mâles و femelle. هنا كاين deux mâles و femelle. شحال داروا خويا العزيز؟ مازال ما سوموش. مازال ما ساوموش. صح ال mâle شحال دار؟ مازال ما سوموش. انت شحال تبيعوا من الاخر؟ الاخر مليون الحبة. مليون. و la femelle؟ 900. 900,000. خوتي هذا عنده حاجة شابه، انا عجبوني. وشنو ما حبش يخلينا رقم الهاتف. عشاق الحسون، فراخ الحسون راهي دايرة حاله اليوم بسوق سطيف مشاهدينا. هادو ما زايدين كاجا. شحال عندهم هادو خويا العزيز؟ شهرين ونص. وشحال السومه هنايا؟ ال mâle مليون وال femelle 900. ال mâle مليون و la femelle 900,000. كاين mâle و deux femelles. كاين mâle و deux femelles. هذوك ثاني تاوعك كاع. الله يبارك. رقم الهاتف المشاهدين؟ لا لا، هذا ثاني ما حبش يخلي رقم الهاتف. كناري موزايك للبيع بسوق سطيف مشاهدينا. مال هذا خويا العزيز؟ رمزية. الله يبارك. شحال في عمره هذا؟ عام. شحال عطاوك فيه؟ وسمتو شحال؟ 600,000. هذا زاد عندك ولا شريته؟ زاد عندي. زاد عندك. الله يبارك، شبابه ما شاء الله. عندك سلعه واحدة اخرى؟ عندي. D'accord. رقم الهاتف المشاهدين؟ خلي رقم تاعك. 05 05 60 40 40 52 52 44 44. انا كي يعجبني واحد ندير ال numéro تاعو، كي نشوف وليد فاميليا ونشوف سلعته شابه ماذا بيا يا خويا ماذا بيا ندير ال numéro تاعو. يا اخي كيما نقولوا حنايا bonne santé، bonne santé. الله يبارك. كرشو صافية ما شاء الله. واش عندك كاع في الدار؟ عندي mosaïque. mosaïque ثاني. فروخه عندك؟ كاين. هاو عنده فروخه غير عيطولو. خويا شكرا. كناري frisé mâle للبيع بسوق سطيف مشاهدينا. هذا عنده عام هكا خويا العزيز؟ هو جديد 2020. وش به هذا ما حبش يطير؟ معليش خليه. شحال عطاوك فيه هذا؟ مازال ما سمونيش. سمت البيع شحال؟ 11 ونص. ها؟ 11 ونص. 11 ونص. شدها. اذا مشاهدينا هنا رانا راح نديرو جولة عند خونا كيفاش؟ فاروق. خونا فاروق عنده فروخه تاع مقانن للبيع. هادوما كاع زايدين كاجا مباقيين. العمر تاعهم بين شهر وشهرين. شهر و10 ايام. شهر و10 ايام. الله يبارك. وشحال سمتهم هنايا؟ 900. 900 الواحد. هذوما كاع les mâles. Les mâles كاع. هذا واحد، هذا deuxième، هذا troisième، هذا ال quatrième. إذا مشاهدينا رقم الهاتف هو تخليه لي. إذا مشاهدينا رقم الهاتف هو 06 57 40 54 29. والسيد هذا عنده سلعة في الدار تقدروا تتصلوا به. واش عندك كاع؟ كاين اللي كيما هكذا طيايره. عندهم شهر، عندهم 25 يوم، عنده ثاني عندهم قانون، عندهم قانون، عندهم شهر 25 يوم ثاني. اللي يحب voilà، اللي يحب يكوموندي، اللي يحب يوصيه، اللي يحب عنده. مشاهدينا لقينا بائع اخر اللي هو زياد، عنده فراخ حسون للبيع بسوق سطيف. هذوما مباقيين زايدين عنده. شحال في عمرهم هذو خويا العزيز؟ كاين اللي كيما هذو قريب بالك 45 يوم، هذا صغير. كاين واحد عنده 45 يوم والاخر هذا يا ربي عنده 35 jours. 35 jours، d'accord. وشحال سومة البيع؟ من الاخر. السوق اللي فات بعناهم ب 850. بعت 850. ذكور نظاف بصح يعني. ما فيهمش. ودوكا شحال راك طالب من الاخر؟ كيما السوق اللي فات برك. اذا مشاهدينا هذا راهو طالب 850، تقدروا تتصلوا به. المنطقة اللي تواجد بها؟ مدوكال باتنا. مبوكال باتنا. مدوكال ماشي مدوكان. اذا المنطقة هي مدوكان باتنا. تحياتنا الناس باتنا من الشرق الى الغرب. رقم الهاتف هو، قولوا لي. 0774 0774 42 42 29 29 49 49. كاين سلعه عندك واحدة اخرى؟ كاين حباتين. هو عنده حبات، تقدروا تتصلوا به. مازال ما فرزناهمش، تذكر من برك. d'accord، تقدروا تتصلوا به. باتنا وسطيف. باتنا اندوكال. خلاص ما فهمتنيش، بصح السلعة تاعك تجيبها تبيعها هنا. نجيبها نجي هنا سوق هكا باش ناس سطيف يتصلوا بك ثاني هكذا. هيا خاوتي اتصلوا به، هذا وليد فاميليا. هيا يعطيك الصحة خو، شكرا. الله يبارك فيك. الله يسلمك. مشاهدينا زدنا تلاقينا هنا ببائع اخر، اسم كيفاش خويا العزيز؟ فوزي. فوزي عنده satinée للبيع هنايا وعنده Gloster. شحال داروا ال satinée هنايا؟ مازال ما ساوموكش. شحال في عمرهم ال satinée هادو؟ وحده باقية وحده 19. وحده مباقيه 2020 وحده 19. سمت البيع شحال ال satinée من الاخر؟ قابل مليون على ربي. مليون، d'accord. وال Gloster؟ ال Gloster مليون دابا. خادمين هادو؟ خادمين ايه. d'accord. رقم الهاتف هو، قولوا لي. 76 0776 50 67 67 14. يا اخي صافية السلعة صحيحه يا bien. حسون للبيع بسوق سطيف مشاهدينا. شحال في عمر هذا خويا العزيز؟ عامين. مربي خلوي ولا jeune هذا؟ طالع jeune. كوبليت به السنة؟ كوبليت به العام اللي فات. والسنة؟ لا. وهذا شحال سمتو للبيع من الاخر؟ من الاخر. طالبين 14. هذا راهو طالب 14 مليون و400. تقدر تورينا الحسون اللي من تحت هذاك؟ وهذا واش حكايته خويا العزيز؟ هذايا هذا مزاع كان في اللامي. شبيب هذا ثاني. هذا شحال ساوموك هذا؟ ما ساوموكش. وسمتك شحال راهي تقول نتايا؟ 12. هذا راهو طالب مليون و200. رقم الهاتف تخلي المشاهدين قولوا لي. 06. رقم الهاتف هو 06 96 27 92 90. يمكنكم الاتصال. المنطقة اللي تواجد بها سطيف. مشاهدينا هنا رانا عند خونا منير. منير عنده بعض les vieux هذوما، عنده les vieux مقنن للبيع. هذوما كاع خلاوه مربيين خلوي كاع. كاين هذا برك طالع jeune. d'accord، كاين واحد برك مربي jeune. دوك نشوفوه. هذا شحال سمتو؟ هادو كامل كيما راهم 11 الحبة. 11 الحبة. اذا هذوما كامل يعني حنوريهم لكم مليون و100 الحبة. كاين هدايا خلوي كرافاطي، ماذا كرافاطي 4 saisons يعني يغني الشهر كامل يغني. وكاين هدايا هذا double rouge. وكاين هذا شباب، هذا الخرانيه، هذا خونا العزيز، هذا وراه اللي سمتو ماشي كيما الاخرين. كيف كامل ماشي السومه، هذا طالع jeune ماشي خلوي. d'accord، هذا اللي طالع، هذا اللي راهو طالع jeune voilà. اذا مشاهدينا رقم الهاتف هو، قولوا لي، 0672 عاود لي الرقم. 0672. 0672 92 02 02. منطقة عين ولمان. مشاهدينا ميلي للبيع بسوق سطيف. هذا الميلي بزاف شباب. شحال في عمره هذا؟ عنده عام. هذا عنده عام. وشحال هذا، شحال ساوموك فيه؟ عطاو 800. عطاونا 800. عطاو 800. وسومة البيع شحال؟ مازال شوية. رقم الهاتف تخليه؟ 13. كنت تخلي له رقم الهاتف. لا ما حبش يخلينا رقم، معليش هو حر كما يحب. بصح هذا بزاف شباب. ما شاء الله. والتغريد كيفاش يغني شوية هذا؟ هكذا حتى هو والله غير هايل. شبيب. والله 15 الاخر والله ما نقدر اخويا. عشاق البيريس. هنا رانا عند خونا الازهر. تحياتنا للازهر من الغواط. اذا الازهر جانا من ولاية الغواط. تحية لولاية الغواط وناس الغواط من الشرق الى الغرب. شحال داروا les perrochets هنا؟ 200 في الكوبلا. les perrochets هنايا 200 في الكوبلا. adultes هادوما adultes واجدين. الله يبارك عندك. كرازة espagnole. والله ما سمعتك. قلت كرازة espagnole canari. هادوما. ايه الباك تاع الجمعية AAE. هادوما راهو داير لهم الباك تاع الجمعية AAO. واش من الولاية؟ تاع الغواط. ايه تاع الغواط. مليح c'est bien. وشحال داروا هادوما فاين؟ هذا دار 400,000. 400,000 الحبة. 2020 تاع السنة. وهادوما خويا العزيز؟ هذوم 100,000 الحبة. هادوما فروخه؟ هذوما adultes les mâles. هادوما كيف كيف les mâles adultes 100,000 الحبة. رقم الهاتف 07 07 71 71 10 10 70 70 40 40. يمكنكم الاتصال. هذا عنده حاجة شابة. مشاهدينا هنا رانا عند خونا إسحاق عنده طيور البادا للبيع بسوق سطيف. كوبلا هادوما خويا العزيز؟ كوبلا. شحال في عمرهم؟ والله ما على بالي، شاريهم انا من السوق. à peu près هكذا كدا عندهم، والله ما على بالي. شابين. وشحال سمتهم هادو؟ يا سمتهم 650 بيعتها. في زوج؟ في زوج. d'accord. وال canari هدايا؟ لا gloster هذا croisé. هذا تاع هاد العام فرخ. 2021. شبيب الله يبارك. انا عجبني. وهذا شحال زايد عندك هدايا؟ لا ماشي زايد عندي، شاريه. شحال سمتو هذا؟ سمتو 450. سمتو 450. والله غير قوة هايل. رقم الهاتف المشاهدين 0656 0656 50 50 02 02 23 23. يمكنكم الاتصال. المنطقة برج بوعريريج. برج بوعريريج. تحياتنا الناس برج بوعريريج. ناس البرج يحبوا الطيور. الله يسلمك. شكرا خويا، يعطيك الصحة. إذا مشاهدينا رانا راح نديروا جولة خفيفة عند خونا كيفاش؟ محمد العلمة. تحياتنا الناس العلمة. هذوما adultes، هذوما adultes. شحال سمتم هذا؟ يديروا 200 كوبل. 200 الكوبله. وهذوما؟ هذوك les mâles وهذو les femelles. هذو les mâles وهذو les femelles. 200,000 للكوبله. وهذوما خويا العزيز؟ هذو يديروا 450 الكوبل. هذو يديروا 450,000 للكوبله. والبادا وطيور البادا مشاهدينا شحال الكوبله؟ 450 الكوبل. 450 للكوبل. 55 محمد. les calopsittes شحال داروا؟ calopsitte فروخه 400 الكعبة. هذوما فروخه. فروخه 400 mille الكعبة. وهذوك فروخه 400 mille. وهذو ال white face وال pearly يديروا 14 mille couple. كانوا زايدين عندك؟ الفروخه زايدين عندي. الله يبارك. كبار لا. رقم الهاتف تخلي المشاهدين. 0664 0664 99 99 11 11 20 20. المنطقة العلمة. العلمة. تحياتنا ناس العلمة. مشاهدينا هنا رانا عند خونا عادل. عادل يعشق الأسماك، عنده بعض الأسماك للبيع. دوك نشوفوا les races اللي عنده والسومه شحال. خويا عادل السلام عليكم. سلام ça va لاباس؟ لاباس bien الحمد لله. الحمد لله. قل لي هنا واش كاين خويا العزيز؟ هذا فصيلة تاع poisson rouge، هذا يعيش في الماء بارد، هذا ي résister، هذا يعيطوا له le japonais، فيه plusieurs modèles، يكبر à peu près هكذا. وهذا le koï، هذا le koï في la nature يكبر حتى متر. فهمني في l'aquarium ما يكبرش بزاف parce que الحوت باش يكبر لازم l'espace والماكله، كل ما يكون l'espace كبير كل ما يكبر بزاف. وشحال داروا هادو ما؟ هادو داروا 100,000 وهادو 25,000. 25,000. نعم. وهنا واش عندك؟ هنا عندي les poissons tropicaux، هادو les poissons tropicaux عندي لهنا scalaire combattant plutôt سوماترا. هادو ما كيما يقول لك العاديين، ماشي agressifs، هادو ما يعيشوا مع كاع الحوت. السومه شحال هنا؟ هادو سومه 20,000 اخيا 20,000. خونا داروا 35,000 اخير. وهنا يا خويا العزيز؟ خويا هنا عندنا هذا le poisson pangasius، هذا le poisson pangasius c'est le seul poisson اللي لحمو بنين في l'eau douce. هذا يكبر متر في la nature. شحال سمتو هذا؟ هذا سمتو 35,000 35,000. وهذا tétra vert، هذا داخل l'aquarium يدور كامل en groupe، ثم يعطي un autre charme l'aquarium. فهمتي كيفاش؟ لا عندك حاجة شاب والله يبارك. ça merci beaucoup. وهنا يا خويا العزيز؟ هذا ال guppy، هذا ال guppy هذا شحال دار؟ هذا ال guppy دار 20,000 couple، دار 20,000 couple. هذا اللي يولد حوت direct. هذا chaque 3 mois chaque 2 mois يولد à peu près بين 15 و 50 حبه، يولد حوت direct. L'élevage تاعو يجي mâle avec 3 femelles، لو كان يكون mâle ou femelle وحده يضربها يقتلها. وهذا scalaire، هذا يعيطوا له en anglais angel. Angel. Angel voilà. شحال دار ال angel هذا؟ هذا دار 25,000. هادو هما les poissons كامل ماشي agressifs. ماشي كاع ماشي agressifs. اذا مشاهدينا رقم عادل هو قولوا لي 0798 77 59 63. يعطيك الصحة عادل، شكرا. Bon courage. الله يسلمك. إذا مشاهدينا طائر ال gloster راهو داير حالة اليوم بسوق سطيف، كاين حتى les races الآخرين ال satiné ال frisé وأنواع أخرى من الكناري. هنا رانا عند خونا كيفاش؟ الحداد عبد المؤمن. هنا رانا عند عبد المؤمن. وش سوموك هنايا في ال gloster؟ سومونا هذا 420. الصغار شحال؟ هذا برك اللي ساومونا، وساومونا هذا الصغير عطاوك فيه 420. والكبار؟ الكبار ما ساوموش. ما ساوموكش. هادو زادوا عندك ولا مربيهم ولا كيفاش؟ زادوا عندي. عندك حاجة شابه و bonne santé. قلت لك bonne santé. رقم الهاتف المشاهدين خليه؟ لا ديال السوق. معليش ربي يعاونك خويا. شحال في عمر هذا خويا العزيز؟ 2019. 2019. شحال عطاوك فيه هذا؟ ما ساومونيش. سمت البيع شحال؟ ساوموني باب ربي 300,000. 300. وانت شحال راك طالب؟ طالب 600. 600. اذا مشاهدينا نعاود نكرر انه سوق سطيف هو سوق غني. اليوم لقينا بزاف les races، même السومه سومه مليحة. وهذا شحال راك طالب فيه نتايا؟ طالب فيه 600. 600,000. يعطيك صح. شحال وصلت ال épais هذيك؟ شحال دارت؟ عطيني 250. 250. mâle ولا femelle هذاك؟ كاين mâle كاين femelle. وهذيك المباقيه؟ باقي هذيك سميتها 3.5. 3.5. الله يبارك. شحال درت البراقه؟ كيلو هذه خويا العزيز؟ 25. براقه دارت 25، 25000 sec. ورطل شحال دار خويا العزيز؟ 13، 13000. وال camée؟ camée هذه هي mélange 13 هذه. وكيكي شحال دارت؟ 17. كيكي 17. وماكس هذه يا خويا شحال دارت؟ 50. اسمح لي تشوف. camée 22. ومن اخويا العزيز؟ كيف كيف 22. كيندو شحال دارت خويا العزيز؟ 22. كيندو كيف كيف 22. les pivettes شحال داروا منهم؟ 2000. وهذوما؟ اعطيني 2500. D'accord. والعشاش هذوما؟ هذه 10000. 10000. وهذوما اللي 2500. كيف كيف؟ واش بدير في الطرمبه؟ هادو خويا العزيز شحال داروا؟ هذه ديال 5000. 5000. وهادو تاع الدوش؟ 12000. والعشاش هادوما؟ هذاك تاع مقني ديال 25. 25. 25000. وهادوما تاع بلاستيك؟ ديال 5000. 5000. وهادوما؟ هذاك حطب يدير 5000. الحطب 5000. والبلاستيك؟ بلاستيك يدير 2000. يدير 2000. بلاستيك 2000.